إذا على العموم فإن اللغة الفرنسية هي لغة مثل كل اللغات، يعني عادية. انه تخيرها تخصص، يعني تقرا كل الجوانب تاعها، هذا ما كان. هذه هي اللغه الفرنسيه، يعني ما فيهاش حاجات فريمون كبار. فوالا. دونك الحاجه الثالثه كيفاش هي الصعوبات اللي تنجم تلقاها كي تخيرها تخصص. من بين الصعوبات انه اول حاجه لي موديول اللي فيها المواد اللي فيها، ولا كيفاش يقولوا لهم باش بالعربيه كيفاش يقولوا لهم، اللي فيها يكونوا جدد عليك. يعني باغ اكزومبل انا نهار دخلت ما كنتش نعرف شنو هذه لا لينغويستيك دوتو. تكنيك دو ترافاي يونيفرسيتير كنت هضرت ديجا على واش كاين كامل في الفرنسي في الفيديو السابقه. اللي راهو جديد يدخل يعاود يولي لي فيديو سابقين يلقى كلش. دونك واش فيها كامل، يعني بالك يكونوا جدد عليكم المواد يكونوا جدد عليكم، لانه كاين حاجات ما كناش نعرفوهم من قبل. باغ اكزومبل لا فونيتيك نلقاو زعما اون جينيرال كي ندخلو نلقاو موديول اسمه غرامير. غابيدمون نعرفوا واش راح نقراو فيه، باينه بلي راح نقراو فيه الفعل، راح نقراو فيه الاسم، راح نقراو فيه لي زارتيكل ديفيني انديفيني ايتترا. مي واسمو كاين مواد واحد اخرين ما نعرفوهمش. باغ اكزومبل عندنا تاني لا ليتيراتور، لا سيفيليزاسيون. ابوبري نقدروا نعرفوا بلي لا ليتيراتور راح تميل حاجات على الاداب، يعني ما يتعلق بالكتب والعصور، كما سيفيليزاسيون الحروب ايتترا. يعني عندنا اون ايدي جينيرال. يبقاو هذوك المواد الاخرين كيما ليكري كيما لوغال، راح تدي عليهم دي زيدي هكذا ابوبري بلي باينه يمدوا لك، يعني هما متعاكسين. الاورال تام وتهضر، ليكري تام وتكتب، هذا ما كان. يبقاو المواد الاخرين كيما لا لينغويستيك لا فونيتيك، هذيك واسمها يا ربي تكنيك دو ترافاي يونيفرسيتير. هادو ما كامل يعني راح يشكلوا لكم شويه صعوبات، هذا ما كان. يعني في الاول برك، من بعد راح عادي راح تتعودوا عليهم. دونك هادو هما الصعوبات اللي تنجموا تواجه بالك مع الاول ما تعرفوش لي موجود اكزاكتومون وشنو هم واش نديروا فيهم ايتترا. كاينه حاجه جديده تاني اللي ماشي مال في يهضر اللغه الفرنسيه ماشي متعود على اللغه الفرنسيه، اول ما راح يدخل تما راح يندهش، لانه الاساتذه تما ما يهضروش نهائيا لغه عربيه ولا لغه انجليزيه، ولا يهضروا غير لغه فرنسيه. اذا هذه راح بالك تشكلكم شويه خوف برك، بصح مع الوقت راح تتعودوا عليها، يعني ما راح تكون حاجه كبيره. فوالا. كاين تاني تقبلك الصعوبات تاني اللي راح تواجهوها كي تكونوا ماشي قارين بزاف كتابات، وما عندكمش اطلاع على اللغه، ما عندكمش اطلاع على الادب تاعها، ما عندكمش اطلاع على القواعد تاعها، ما عندكمش اطلاع، يعني ما عندكمش ثقافه عامه عليها. دونك هذا الشيء راح يشكلكم عوائق، يعني هذه مفروغ منها. لانه احنا ما عندناش هذيك العاده هذيك تاع نقراو كتابات وكامل. دونك هذه راح تشكلكم عائق. وديروا في بالكم انه لما تطلعوا لا ليتيراتور راح تكون تقريبا كامل على الكتب. اذا وجدوا روحكم، هذا واش نقدر نقول لكم. فوالا. يعني الاطلاع ما كاش ثقافه عامه راح تصعب لكم شويه اللغه. فوالا. تاني كاينه حاجه تاني تصعب عليكم كي تجوا تكتبوا دي باراغراف، لانه ما عندكمش يعني لغه سليمه من الاخطاء ومن التحويل والنقطه والفصيله الى اخره. هادو ما كامل راح يشكلوا لكم يعني شويه صعوبات. دونك دو بريفيرونس يعني الحلول من بعد ليسونسيال. دو كنهضر على العوائق. العوائق قلت لكم فوالا شغل راح يشكل لكم كي تجو سورتو في ليكري يعني كي راح يحكم الورقه تاعك راح يحاسب كلش، راح يحاسب على النقاط، راح يحاسب على الفواصل، راح يحاسب على هذيك البيض اللي تخليه، راح يحاسب على كلش، راح يحاسب تاني على لو بلان اللي ديرو لانتروداكسيون ديفلوبمون كونكلوزيون. دونك لهذا راح يشكل شويه عوائق، لانه حنايا ما عندناش العاده نكتبوا هكا وحنا نقعدوا قاعدين ونكتبوا دي باراغراف، ما عندناش هذه العاده. دونك هادو هما الصعوبات شويه اللي تقدروا تلقاوهم في تخصص اللغه الفرنسيه.